أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاء مستون يا الله انصرنا فإنك خير الناصرين يا الله وابتلنا فإنك خير الفاتحين يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين يا الله وارحمنا فإنك خير الراحمين يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين يا الله وفقنا فإنك خير الغافرين يا الله وإنا ونجنا من القوم الظالمين آمين ثم آمين دعائے مستون ہر نماز کے بعد پڑھے اللہ پاک آپ لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ تعالیٰ